هلا ترامب زلمة يعني صارم كثير، بين علي بده يبهدلنا كلياتنا. هلا فوز ترامب يعني ما راح يختلف شيء عن اللي قبله، لانهم كلهم نفس بعضهم، ومين ما فاز يعني نفس الشيء. ترامب شخصية مجنونة، وهذا العالم مجنون. بالنسبة للحديث عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية، فنحن يعني أنا بالنسبة لي كرأي شخصي بتوقع إنه فوز ترامب شيء منيح. أنا كرئيس كان قبل تصريحاته واضحة، عنده حقد لحدا حكى، عنده كره لحدا حكى، يعني شخص عم يحكي اللي في قلبه. وأهم شيء، أهم شيء خلصنا من أوباما، شخصية مترددة جدا جدا، بياخذ قرارات في الليل بيلغيها الصبح، بياخذ قرارات الصبح بيلغيها في آخر الليل. في فوز ترامب اليوم ما راح يتغير شيء ابدا من الناحية الدولية، ولكن احتمال يتغير على الناحية، على ناحية نحن سوريا. نحن بس ندعي رب العالمين انه يتغير الوضع لاحسن، انه نشوف على هذا الرجل تغيرات جديدة، وندعي لرب العالمين، بس كلهم نفس بعضهم. انا هيك في رايي. وبده يخرب الدنيا مبين علي يعني، وانا حاسس انه بدنا نتبهدل من وراه. Trump won the match. No.